بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو غادي نبداو الاعداد العقديه. اولا نذكروا بالكتابه الجبريه لعدد عقدي. الكتابه الجبريه هي زد يساوي ا زائد اي بي، او بي اعداد حقيقيه. بالطبع اي هو العدد التخيلي الذي يحقق اي أس 2 يساوي ناقص 1. معيار العدد العقدي زاد يحسب كالتالي: جذر مربع أ أس 2 زائد ب أس 2، يعني الجزء الحقيقي زائد مربع ديال الجزء التخيلي، أ أس 2 زائد ب أس 2. الكتابة المثلثية لعدد عقدي زد يساوي معيار ديال زد، يعني هذا العدد عامل لواحد الكتابة من النوع هكذا: كوس تيتا، واحد الزاوية محددة، زائد اي سينوس تيتا. وهاد تيتا هذا هو اللي تيتسمى العمدة ديال العدد العقدي زد، تيتكتب ارك زد يوافق تيتا بترديد 2 بي. الكتابة المثلثية يمكن نكتبوها كذلك هكذا: معيار زد هاد الفاصلة ارك زد اولا عمدة ديال العدد العقدي زد. الكتابة الأسية لعدد عقدي يمكن نستنتجوها من الكتابة المثلثية. هي عندنا معيار زد هو معيار زد، وهاد الكتابة هادي تكتب على الشكل الأسي التالي: اكسبونونسيال اي، دونك منساوش العدد اي ارك زد اللي هي هاد التيتا. نعطيو أمثلة. ليكن العدد العقدي زد مثلا يساوي 2 زائد 2 اي. هذه كتابة جبرية دوك على هذا الشكل: أ هو 2 و ب هو 2. لنحسب معيار زد. معيار زد انطلقا من العلاقة هي أ أس 2 اللي هي 2 أس 2 زائد ب أس 2 اللي هو 2 أس 2. جذر مربع 8 إذا يساوي 2 جذر مربع 2. الاستنتاج للكتابة المثلثية: نكتب زد يساوي كنعملو بهذا المعيار 2 جذر 2 عامل، وكنعملو بالتالي غادي نقسمو على هذا المعيار، ضربنا في المعيار وقسمنا على المعيار، زائد 2 على 2 جذر 2 اي. نتكلمو على هذا العدد العقدي هذا، قسمنا على المعيار اللي ضربنا فيه. غتاخدو بالمعيار دائما الخارج. دونك هنايا غادي يعطينا جذر مربع 2 على 2 زائد جذر مربع 2 على 2 اي. الكتابة هذه هي 2 جذر مربع 2. نعلم أن هذا هو الكوس ديال الزاوية ب على 4 زائد اي سينوس ب على 4. إذا هنا توصلنا للكتابة المثلثية: معيار ثم الزاوية. كنا نكتبوها كذلك 2 جذر 2 اللي هو المعيار، يعني بالشكل اللي مكتوب هنا، معيار ب على 4 اللي هو الارك اولا العمدة ديال العدد العقدي زد. ممكن نمروا للكتابة الأسية. انطلاقا من الكتابة يمكن أن نستنتج أن زد الكتابة الترميز الأسي ديالو ولا الكتابة الأسية هي 2 جذر 2 اكسبونونسيال اي في الارك اللي هي العمدة ديال 4. هذه هي الكتابة الأسية للعدد العقدي زد. كنا استنتجنا الكتابة المثلثية. عندنا نبداو بهذا كتابة جبرية، الكتابة المثلثية أو العادي، ثم هنا الكتابة الأسية. ناخذ مثال آخر. نعطي عدد حقيقي مثلا زد يساوي 3. معيار زد هي كذلك قيمة مطلقة 3 اللي هي 3. الاستنتاج للكتابة المثلثية الآن كيف عملنا تما، يعني عملنا بالعدد بالمعيار اللي هو 3
عامل لواحد. 1 زائد 0 إي. من هادي يمكن نكتبوها 3 زائد 0 في إي. إذن 3 عامل الزاوية اللي الكوس ديالها هو 1 والسين ديالها هو 0 هي الزاوية 0. إذن كوس 0 زائد إي سينوس 0. دونك حنا وصلنا للكتابة المثلثية. كنا كذلك نكتبوها هكذا 3 0. الترميز الأسي إذا زد يساوي 3. دونك 3 هذا هو المعيار اكسبونونسيال إي 0. مثال آخر، مثلا زد ناقص 2 إي. دونك يمكننا نكتبو هذا على الشكل زي 0 ناقص 2 إي. الجزء الحقيقي هو 0 والتخيلي هو ناقص 2. معيار زد كنخدمو العلاقة جذر مربع أس 2 صفر أس 2 زائد ناقص 2 أس 2 دونك يساوي 2. الكتابة المثلثية الآن نعملو بالمعيار اللي هو 2. دونك نعملو 2 داخل الأقواس غيكون عندنا ناقص إي. طبعا الكتابة هي 2 عامل لي 1 ناقص إي هو 0 ناقص إي. الزاوية اللي الكوس ديالها هو 0 وأنا ناقص 1 هو السينوس هي الزاوية ناقص بي على 2. إذن 2 عامل كوس ناقص بي على 2 زائد إي سينوس ناقص بي على 2. سينوس ناقص بي على 2 هو ناقص 1. وهذا المعامل كوس ناقص بي على 2 هي 0. هذه هي الكتابة المثلثية. يمكن نكتبوها كذلك على الشكل 2 ناقص بي على 2. الكتابة الأسية الآن دوك المعيار قلنا هو 2 اكسبونسيال إي في لارج ديال زد هو ناقص بي على 2 ولا العمدة هو ناقص بي على 2 ديال ناقص إي بي على 2. مثال آخر، دائما هذا العقدي نمر مثلا 1 ناقص إي جذر 3. إذا معيار زد يساوي جذر مربع 1 أس 2 زائد ناقص جذر 3 أس 2 يساوي جذر مربع 4 اللي هو 2. الحصول على الكتابة المثلثية سنعمل ب2. دونك كنضربو ونقسمو. دونك 1 على 2 ناقص إي جذر 3 على 2 دونك زد ضربنا في 2 وقسمنا على 2. الآن عندنا تنبحثو على الزاوية اللي الكوس عندها هو 1 على 2 والسينوس هو ناقص جذر 3 على 2. الزاوية هذه بالطبع ناقص بي على 3. إذا 2 كوس ناقص بي على 3 زائد إي سينوس ناقص بي على 3. دونك حنا كتبنا على الشكل المثلثي كل هي 2 ناقص بي على 3. دونك يمكن كتابة الترميز الأسي هي 2 اكسبونسيال دونك إي في الزاوية دونك ناقص إي بي على 3. كنا نضيفو مثال أخير. زد يساوي
مثلا ناقص واحد زائد إي معيار زد إذا يساوي جذر مربع ناقص واحد أس اثنان زائد واحد أس اثنان. لو كان المعامل ناقص واحد أس اثنان المعامل واحد أس اثنان. جذر مربع جوج كتابة مثلثية إذا زد يساوي معيار زد اللي هو جذر مربع جوج نضربو ونقسمو. دونك ناقص جذر جوج على جوج هنا زائد إي جذر جوج على جوج. الزاوية للقوس ديالها هو ناقص جذر جوج على جوج والسينوسية جذر جوج على جوج هي تساوي 3 بي على 4. إذن جذر جوج نمرو مباشرة الشكل المثلثي، ومنه يمكننا كذلك نستنتجو الشكل الأسي اللي هو معيار قلنا جذر جوج اكسبونونسيال إي 3 بي على 4. نتمنى أن هاد الأمثلة تكون واضحة وأنكم تطبقوا هاد القواعد هذه على أمثلة أخرى.